شنو نقول لك، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا من ديك الناس اللي فهمت مشاو زعما يأزروا الفريق، مشينا نأزروا الفريق، جات من عند الله كتابة accident. المهم مورا ال accident، مورا ما وقع كنا مطيحين هيدا، بقينا في القايله مطيحين بعدا واحد 3 السوايع هيدا، 3 السوايع، 3 السوايع ونص. ما نهضروش على السرقة وديك الشيء، خلي ديك الشيء à part، نهضروا في الحدود ديال الطب، فهمتي، في حدود المصلحة ديال الطب والمستشفى وهادشي. 3 السوايع ونص ما جات ambulance، يعني بامكان بنادم يطيح يموت، يعني قبل ما يوصل تما المستشفى. انا شنقول لك، انا دوزت واحد ال momento صعيب بزاف اخي. 3 سوايع ونص كضرب فيا القايله، القايله كضرب فيا، النفس ديالي علين يوقف، النفس ديالي علين يوقف، علين نتوفى. هادشي à part، هادشي باقي ما وصلناش للمستشفى. كتمنى لو كان غير شي حد وكنتمنى بعدا غير نوصل للمستشفى، غير يقول لي شي واحد انت قريب، او لا يقول لي شي واحد ها اش كيقولوا له عليه تجي ambulancia. والو، 3 السوايع ونص وانا هيدا ما قدر نتزعزعني هيدا ني هيدا. ملي طلعت في الكاميه، ديك الطريق كاملة ماشيين بوطيس، فهمتي، الحفاري في الطريق، انت عارف. شحال بيكم في ماشيين l'ambulance؟ شحال كنتوا فيكم في l'ambulance؟ 9 بينا في l'ambulance. 9 ديال الناس؟ 9 الناس في l'ambulance. l'ambulance وحده؟ في l'ambulance واحده، 9 الناس في l'ambulance واحده. يعني هادشي لا يعقل، شي حاجة لا يعقل. هادشي كنهضروا دابا باقي ما دخلناش المستشفى. وانا هاد المستشفى هادي كنت عارف لا السمعة ديالها، يعني عارف شنو كاين، pero حتى عشت هادشي اللي كاين عاد ديك الساعه، فهمتي، تأكدت الساعة بالملموس. تاكدت، عطيت الطابع الشخصي هادشي، فهمتي، يعني معاناه. مثلا البارح كنا، فهمتي، هنايا شحال باربعة بينا، خمسه بينا هنايا في هاد الغرفة هادي، ما كتجي، ما جات حتى شي ممرضه، ممرضة ما كايناش، يقول ما خدامينش. صبرت، ضربت paseo انا في ال couloir، لا العظيم الا ضربت paseo في ال couloir. خرجت هيدا عملت عليا sabana، بديت كندور في ال couloir كامل، اقسم بالله الحس ديال الممرضة ما كاينش. يعني يموت اللي بغى يموت ولا اللي بغى يموت يموت. يعني فهمتي، هذه واحد une espèce de بنادم كيطلقوه، بغى يموت يموت. حنا، فهمتي، انا نبعدو، نتوما موتوا ولا قتلوا بعضكم. ما كانوش الدراري صحابنا هيدا. ها كانت صعيبة الدعوه، والله العظيم الا كانت صعيبة بصح الدعوه. انا هنايا، فهمتي، ما قادر، مخنوق، الفخه قتلاني، فهمتي، مخنوق بصح، وخصني نتحرك، يا اما نطلع يا اما نهود، وما قادرش، وكنعيط ويما حتى ناضوا صحابي. هيداك الدري راه السي راشد، راه حتى هو نفس المنظر، عاود يتخنق ولا شي حاجه، ما كيعيطش على الممرض، ها عيط الدراري الاصدقاء اللي كاينين هنايا اللي باتوا. وبزاف د الحاجات اخرين، بزاف د الحاجات اخرين. راه يعني كيتسمى واش الطبيب، عمرك سمعتي الطبيب كيقول اخر كيقول له انا مريض، كيقول له الطبيب انا مريض كثار منك؟ هذه هضره، هذا اسلوب؟ ما اسلوب ما والو، ماشي اسلوب حوار هذا. اش غنقول لك، يعني واحد هنايا كاين اهمال، العربية اهمال، بنادم يعني كيسيبوه. اذا ما كانش عندك اللسان تهضر على حقك، تقاتل على حقك، وانت تما وصافي. المشكل هو ما كاينش العنايه، يعني الاهمال في اي حاجه. حنا كنحسوا براسنا باقيين مرضين، هما خصهم غير فوقاش يخرجونا. المهم كنحسوا براسنا حنايا ثقالين عليهم هنايا، وكاننا ماشي بشر، خصهم يجريو علينا المهم يستافدوا، هما عندهم اهمية يستافدوا من المواطع كما قبل ما يقوموا بالواجب ديالهم كحنا بشر كنا غنموتوا ولا شي حاجة بحال هيدا. دابا انت عندك الضربة في يدك، واش داروا لك عملية ولا؟ انا عندي عمليه، عملت الحديدة في يدي. شنو؟ شهادة طبية عطاها لك؟ شهادة طبية هي. مده العجز شحال داروا لك مدة 35. العجز؟ مده العجز 35. 35 يوم. يعني انت عندك غير تخربيشه في يدك، ماشي تهريسه؟ لا، هذه تهريسه وحديده في يدي. و35 يوم. انا بيدي شفتها ماشي كافيه. تكون انها كافيه 35 لا. يوم؟ طبعا ماشي كافيه. حاليا دابا انت خرجوك من السبيطار؟ انا في هاد الساعة عطاوني الالطار، صافي غنخرج فحالي، ومازال الحريق في مواطع اخرين. يعني انا الدرجة غير كنتنفس كنحس بالحريق عندي في الحصايه، في الصدر، وبغيت نعمل زعما الراديو، ولكن ما يعني هما كينسيو، فهمتي، ما كيبغيوش يقوموا بالواجب ديالهم. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. المشجع المغرب التطواني في مستشفى صنيعة الرمل، كنحسوا بالاهمال، معاملة ناقصه، كنحسوا باننا فئران تجارب في هذه المستشفى هذه. يعني ما كاينش شي معامله، ما كاين الدكتور كيجي عندك كيشوف فيك معصب. يعني هذه ما كايناش في مجال الدكتوراه، ما كايناش في مجال الطب بتاتا. هادشي هذا ما كاينش مره، عمري ما عرفته. حنا وصلنا لواحد الدرجة الموت. حنا ما كنطالبوش بشي حاجة مادية ولا بشي حاجه، حنا كنطالبوا بشي حاجة معنوية اللي غترفع لنا ال moral ديالنا، تعاوننا. الدراري كاملين، كما قال لك الاخ ديالنا، الدراري كاملة في امس الحاجة لشي حاجة معنويه، مع العلم بانهم كيخسروا هادشي في حاجة تافهه، حفلات، الناس ماتوا ولكن حتى شي واحد ما كيشوف فيهم. حنا بحال فئران تجارب كما بغيت نقول لك، يعني ما نقدرش نزيد نحكي لك شي حاجة اخرى خالص. ما كل شيء واضح. الرئيس ديال فريق المغرب التطواني ما تدخلش؟ لا، داكشي بروتوكولات، مسرحيات فقط، ما كاينش شي. احنا ما كنطالبوهمش بشي حاجة مادية ولا، احنا الحمد لله، الحمد لله على كل حال اللي ربي نجانا البدن ديالنا. حنا شفنا الناس ماتوا، يعني ماشي سهل. حنا مراتين مع العلاقة ديالنا، حتى النفسية ديالنا. هي الصراحة هي هذه، كاين شي معاملة بتاتا، كاين شي معامله، ما كاين حتى حاجه، لا شيء يذكر، لا حياة لمن تنادي في هذا المستشفى هذه. واش مستشفى؟ انا ما عرفتش واش مستشفى ولا مزبلة ولا اصلا. الناس ما كنشبعوهاش، ما كاين ni infirmière ni docteur ni والو. الدكتور كتقول له انا راسي كيحرق، كيقول لك لا، ما فيك والو، وتشخيص الحالة ما كايناش بتاتا. كتحسوا بالحريق في الليل وهادشي؟ وكتحس بالحريق، كيقول لك دابا يزول، وفعلا دابا يزول، هو يزول ما يبقاش، ولكن فوقاش متى يزول هذا الحريق هذا؟ يعني ما كانش تدخلات بصفة نهائية؟ التدخلات ملي جا الوالي شفنا ديك البروتوكولات يعني دائما المغرب هو هذا يعني، ولكن هذه ماشي هي الديمقراطية اللي غيروا الدستور بها والدستور الجديد اللي كيطالبوا يعني اللي كمن جاش الوالي هذيك لا، كما العاده، عادت حليمة الى عادتها القديمه، يعني الامور كما هي. يعني حنا ما كاينش شي تبدل ولا شي حاجه. خصنا كل واحد يجي للسبيطار خصو يجي مع الوالي. اي واحد خصو يجي للسبيطار خصو يجي ببرقيه مع جلاله الملك، مع جلاله الملك، يعمل قدامه برقية ديالو باش العناية تكون في ديك الحاله، يتعاملوا معاه مزيان. ما اما الانسان هيدا مسكين ما يعرفش يدافع على حقه، جاهل ولا راه الظلم الخوا. صراحة صراحة الانسان فقير وما قاريش، وهذيك راه المأساة هنا، والله العظيم المأساة في هذا المستشفى هذه، المأساة كتوقع صراحة هي هذه.